بلشينا ويا بنات الديوانية الحلوات. مساء الخير والورد والعافية والجمال على عيونكم. بنات، كل عام وانتم بخير، كل نساء العالم بألف خير، وتحديدا المرأة العراقية المكافحة الصبورة اللي ضحت، اللي انطت، ولا تزال هي المضحية. كل عام وانتم بألف خير، كل عام وانتم قويات. ما يحتاج أذكركم دائما بمعنى وجودش بالحياة، حبيبات قلبي. بنات الديوانية، تأخرت عليكم بس والله مدى أشوف دربي، جديات بنات. يعني مدى أقول لكم تعبانة، بس ميتة تعب، بس التعب حلو لأنه بيه ثمرة حلوة، إنه أنتوا قاعد تفرحون. هاي رقم واحد. اثنين، باكر وبعد باكر واللي وراه حنتوقف ونرجع بعدها، يعني الجرح والمشتهى والوفاة، صح؟ صح. 3 ايام. 3 ايام. اي، 3 ايام نتوقف. بنات، انا هاي المحافظة كلش احبها لسبب انه اعشق الدارمي، والدارمي منبعه من الفرات الاوسط وتحديدا الديوانيه. الدارمي هو واحد من انماط الشعر الشعبي العراقي المتداول بالفرات الاوسط، وايضا يكتبوه بالجنوب، لكن الابوذيه اكثر شيء للجنوب. الدارمي، شوفوا، هو بيت دارمي لكن هو بمثابة قصيدة كاملة، لأنه يحمل بلاغة وجمال أيضا وصورة، وهو أيضا هوية عراقية شعرية بحت. ويقال، والعهدة على القائل، أنه الدارمي نسائي بحت، و يعني نسائنا بالفرات الأوسط وبالجنوب يكتبون الدارمي، ونساء الأرياف أيضا اللي بالقرى والأرياف الجنوبية ويحفظون ويكتبون. بنات، البارحة كلكم سألتوني على لفة الشال مالتي يعني مو بحلقة، okay، بحلقة بنات النجف وكربلاء، على الرغم اني مو لباسة شال وتدرون بيها مو محجبة، بس حعلمكم لانه اكثر من message واصلني. يعني هي هاي اللفة المعتادة، عرفتوا، اللي تعلمتها يعني من امي وخالاتي وكذا. تلفين الشعر، okay؟ قولي لفينا، قولي، ايش بيك خلصيت؟ لفينا. لفينا. باعي، لفيتي الشعر، حلو، تجيبين الشال، اللفة العادية الطبيعية. ما ادري ليش حبيتوها، على شنو ما ادري، هي عادية، okay، بدون دنبوس وبدون ولا شيء. اذا ردنا ما نطلع الشعر طبعا ولا شيء، اذا ردنا ما نطلع الشعر طبعا. wow. يعني لو قلها يسألون. شوفوا. خب. سهلة مو؟ عمر. اسهل منها ماكو. نرجع للدارمي، يلا يلا. قبل لا اقرا اسماء الفائزات، نروح وين؟ لشعراء هاي المدينة الجميلة الديوانيه. واحد من عندهم شو يقول؟ طبعا هم مشهورين قلت لكم بالدارمي. يقول: صدقاني خوش زلام وانا اشهد بهاي. حلو، صدقاني خوش زلام وانا اشهد بهاي، الواحد بلف رجال من يمشي وياي. هاي للصديق. الثاني شو يقول؟ يقول: انطيته ماي العين ويقول لي مالح. يا بي. ويلي. انطيته ماي العين ويقول لي مالح، جا شنطة وتقنعون يا اهل المصالح. شنطة بعد. خل اتذكر لكم من ذاكرتي، بالله دقيقة دقيقة. شعراء الديوانية كلش احب شعرهم. لحظة، ثواني. اعتذر جدا منكم، ما عندنا علاليق او اكياس على مود نحط هدايا بنات الديوانيه، فخبرنا ابراهيم الرازقي ودوخه، ما اريد ادوخكم. وين وصلنا؟ اخر دارمي لاحد شعراء الديوانيه الرائعين، يقول: احنا تعرفنا الناس ما عندنا وجهين، وما نهجم احنا بيوت ونخرب اثنين. صح لسانك، كلش حلو هذا البيت، احبه. اني شخصيا ايش كاتبه؟ هواية دارميات. مثلا واحد يقول: مو من فراغ الصار، هاك اسمع الصار، راح احكي بس لا عيب، بعد الجرح حار. طيب، البيت الاخر هم الي انا كاتبته، اقرا لكم. يعني الاشياء اللي احبها الي. اقول مثلك الاقي هواي تتمنى ظلي، بس انا فرصة تروح ما تلقى مثلي. دارمي ايضا. اخير واحد يقول غلطانة بس بعد ايش، غلطانة بس بعد ايش، درسك فهمته، انا اللي عليك هواي مو صوتك انت. نروح للهدايا والجوائز والفائزات. اليوم ما ادري ايش بيه السيد المخرج، عنده مشكلة بالاضاءه. اي والله. ايه مشت بيده. اي والله لازم كل شيء perfect. عم العالم تنتظر الجوائز والدنيا والاسماء، يا اضاءه. راح يطلع شيء حلو مرتب. كل شيء منك حلو. حبيبتي. حبيبتي. يلا بنات الديوانية الحلوات، شوفوا هالمرة اختاريت لكم من القرى والأرياف ومركز المدينة، يعني شكلت، عرفتوا، ما أخذت بس من المركز. الفائزة الأولى، كل الشكر والحب لك على الكلام الجميل، أم عباس، تحياتي لك يا أم عباس، حي الزيتون شارع 20، مبروك يا روحي. أيضا الفائزة الثانية من قضاء عفج، عفك، ايه عفك هم يسموه، ألف مبروك يا حبيبتي، ماكو اسمك يا حلوة، نهاية رقمك 66، ألف مبروك. فائزة أخرى من الديوانية من الحمزة الشرجي ما يسموه، ألف مبروك يا حبيبتي، ماكو اسمك يا حلوة، نهاية رقمك 66، ألف مبروك. فائزة أخرى من الديوانية من الحمزة الشرجي، إيه هو الشرقي كاتبيه بس هم okay يسموه الشرجي. جعل ما حد غيرك يلبس العباية، فدوة لعيونك أروح يا حبيبة قلبي، نهاية رقمك 03، ألف مبروك. أيضا فائزة أخرى ويانا من غماس، كل الحب لكل أهالينا في غماس، تحياتي إلك يا حلوة، اسمها مها، مها طالب، مبروك. أيضا من الدغارة ويانا كيكة أخرى، شكرا على الكلام الجميل، تسلمي لي زينب، مبروك. أيضا أم أني زينب أم يلا من قضاء السدير، ألف تحية إلك. شفتوا قد أنا ماخذة أقضية ونواحي وقرى هواية. مركز حي الجامعة، نهاية رقمها 03. حلوة الإضاءة آسيا والله، حلوة والله، حلوة. اختي الحلو حلو ترى ما يحتاج والله. اي والله. اي والله، اي والله. تحياتي لفاطمة رزاق من غماس، مبروك يا فاطمة. أيضا تحياتي لشهلاء حسن من الديوانية مركز المدينة حي الوحدة، مبروك لديار من المهناوية، ألف تحية لك، أنا رايحة لكم ترى المهناوية أندلها. نهاية رقمها 54، مبروك. أيضا تحية لجميلة أخرى من الدغارة، ما كاتبة اسمها حقيقة لكن ال nickname يقرأ لوجين، مو اسمها لوجين، لو هسه ما أدري شو يصير، لو بنين لو حوراء لو زهراء. أبوسكم حبيباتي الجميلات. okay، فائزة أخرى أيضا من الديوانية أم ليان، من السنية، السنية ما أدري إذا قلتها صح، قرب معمل الكاشي، ألف مبروك لك. أيضا فائزة أخرى من غماس قرب الحدبة، الحدبة ما أدري إذا قلتها صح، أي الحدبة، نهاية رقمها 88، ألف مبروك يا أم زهراء. فائزة أخرى من وأنا أحبك يا حبيبة قلبي، بالعكس والله قليل، يعني أتمنى تقرون الكلام الحلو اللي كتبوه جرايد، كل الحب إلك يا بعد روحي يا بعد عيني، ترقع اللي فتك. درد أدور شغلات يعني الديوانية، يعني عندهم شغلات مختلفة، ما لقيت إلا طرقاع اللي فتك ويا بعد قلبي ويا بعد روحي ويا بعد أمك، ماكو، ما لقيت فد شي يعني صراحة، اي ما لقيت. المهم ألف مبروك، وأني هم أحبش بكل اللغات، مبروك يا أم زهراء. فائزة أخرى من وأني أحبك يا حبيبة قلبي، بالعكس والله قليل، يعني أتمنى تقرون الكلام الحلو اللي كتبوه جرايد، كل الحب إلك يا بعد روحي يا بعد عيني، ترقع اللي فتك. درد أدور شغلات يعني الديوانية، يعني عندهم شغلات مختلفة، ما لقيت إلا طرقاع اللي فتك. ويا بعد قلبي ويا بعد روحي ويا بعد امك، ماكو، ما لقيت فد شي يعني صراحه. اي ما لقيت. المهم الف مبروك، واني هم احبش بكل اللغات. ما كاتبه الاسم، بس الديوانيه حي العسكري، الوقفة القديمه، مقابل مصور الخالدي، بشارع محل اركان. بعد الغرفه، الصاله، البيت. خوش مضبوط. حلو، مضبوط. فدوى لوجك حبيبي، الف مبروك. ايضا فائزه اخرى من الديوانيه الخصيمه، الف تحت شارع محل اركان. بعد الغرفه، الصاله، البيت. خوش مضبوط. حلو، مضبوط. فدوى لوجك حبيبي، الف مبروك. ايضا فائزه اخرى من الديوانيه الخصيمه، الف تحية لكم، مبروك يا حلوه. انتم ليش ما تدزون اسماءكم؟ سوسو، سوسو، يمكن سهيلة اسمها، يمكن هيك تخيلت، ما اعرف ليش. ايضا فائزه اخرى من غماس، تحياتي لك يا حلوه. ام ناي فوزيني، عافيه، اريد اشارك. والله شاركتي وتقولين ما عندي حظ، فزتي. ما احب هاي الكلمة بنات، لا تقولوها ابد. ان شاء الله كل الحظ يرافقكم. ننش ال عباس، هناك تدرين شنو يسمون ال؟ مثلا ال سعيد، مو مثلنا هنا. يلا حبيبي نكمل. كمل. وين وصلنا؟ اي حبيباتي تعبنا والله، صراحة تعبنا، بس تعبكم راحة ولا يهمكم. على الأقل أفرحكم في ظل هاي الأوضاع المشحونة المليانة خوف وقلق يعني الكل stress صراحة. نرجع لقضاء الشامية، ألف مبروك يا حلوة، تحية لك يا محمود، شكرا، وأنا اللي أحبك هواية، وشكرا على الكلام الجميل، تسلمي لي أبويا أنت. نهاية الرقم 08، كل الحب. أيضا فائزة أخرى زهراء من الديوانية الحمزة الشرجي، أيضا ألف تحية لك، شكرا، تسلمي لي، الله يحفظك، كاتبة كلام كلش حلو. وأيضا بعد ويانا قضاء الشامية، إن شاء الله، اللهم آمين. تقول كل اللي تسويه بميزان حسناتك ويزيدك رفعة ومحبة أكثر عند الناس، وأنت إنسانة قوية ونتعلم من عندك الشموخ لأنه تحملتي كلش هواية. إن شاء الله، اللهم آمين. تقول كل اللي تسويه بميزان حسناتك ويزيدك رفعة ومحبة أكثر عند الناس، وأنت إنسانة قوية ونتعلم من عندك الشموخ لأنه تحملتي كلش هواية، واتوقع اللي جايات صغار وانت قدها. شكرا يا حبيبة قلبي، اللهم امين، اللهم امين يا رب، امين يا رب. فاطمة شاكر من الديوانية قضاء الشامية، شكرا يا فاطمة. فائزة أخرى أيضا من الديوانية زهراء حيدر الدغارة، ألف تحية لك والكل أهلنا بالدغارة، عندي قرايب هناك على فكرة. أي زهراء ما ننطي زهراء اليوم. أي زهراء من وزع لها؟ ها؟ لا. ما دام اسمك زهراء. زهراء ما. لأن ما جت اليوم سجلها غياب، لا نطيها خطية. زين احنا بنات الديوانية شهودات نحبك، واني هم احبكم. هذه من مركز المدينة على ما اتوقع، منطقة العروبة، حي العروبة. الف مبروك يا صفوان عماد، تحية لك يا ام علي، شكرا، توصل بوساتك الناي والتورة. الديوانية حي الزراعي الثانية. ايضا مبروك لفائزة اخرى ما كاتبة اسمها وحاطة قلب ورحمة من حطت رقمها، نهاية رقمها 10 من غماس. ألف تحية لك يا حلوة، كتبوا أسماءكم حتى ذا اسم زوجك أم فلان كذا، عرفتوا؟ على مود السايق من يتصل يقول لكم. أيوة سلام. المهم ابتهال، تحياتي لك يا ابتهال من قضاء سومر، مبروك فزتي ويانا أيضا ببنات نفس الهدايا اللي البارحة عرضتهم، هذا ال box الكامل والباكجات كلها خليتها، فمو حاجة أراويكم، عرفتوا؟ حتى اختصر عليكم الوقت. دراعات. تمام، دراعات موجودات هسه اصور لكم. وكم وحدة للديوانية؟ 4؟ 4. 4، تستاهلون. طيب ابتهال قلنا من سومر مو؟ عندنا أيضا حي النهضة الديوانية، تحياتي إلك يا زهرة اللوتس. تحياتي لك يا زهرة العراق. شكرا يا آسيا العراق. أنت آسيا وأفريقيا وأوروبا. كلها. كلام الله. Thank you. شكرا. شيء يفتح النفس. Okay، تحياتي للرائعات اللي مشاركات. حوراء أم علوش من الديوانية الحمزة الشرجي، ألف مبروك يا حوراء، شكرا على الكلام الحلو. ما أعرف إذا حتشوفين رسالتي، ما عندي حظ، لا تقولون ما عندي حظ، أظل أتوبكم، أظل أتوبكم، ما لا تقولون ما عندي حظ، لا تقولون ما عندي حظ، عندكم حظ. ما أحب هاي الكلمة أي مرة تقولها. عندك حظ وحظك حلو، باي لحظة تحسين حظك كبير، ودا اثبت لك حظك حلو فزتي. لا تقولين ما عندي حظ. الف تحية لك يا خوله شاكر من الديوانيه قضاء الشامية. ايضا ام سوسو تقول اسمي اسراء صلاح، ما اعرف اذا تشوفين رسالتي، ما عندي حظ. لا تقولون ما عندي حظ، اظل اتوبكم، اظل اتوبكم. ما لا تقولون ما عندي حظ، لا تقولون ما عندي حظ. عندكم حظ. ما احب هاي الكلمة اي مرة تقولها. عندك حظ وحظك حلو، باي لحظة تحسين حظك كبير، ودا اثبت لك حظك حلو فزتي. لا تقولين ما عندي حظ. الف تحية لك يا خوله شاكر من الديوانيه قضاء الشامية. ايضا ام سوسو تقول اسمي اسراء صلاح من مركز المدينة. الف تحية لك يا اسراء، شكرا على الكلام الحلو. مروه ايضا من غماس منطقة النغاشيه. okay، اهل ابويا غماس طبعا، اهل ابويا من هناك، وهاي المدينة الجميلة المليانة طيبة ومحنه، واهلها من اروع الناس اللي ممكن يمرون عليكم، وعندهم هواية مواقف مشرفة وياي. كل الحب والاحترام لكم. منطقة النغاشيه. okay، اهل ابويا غماس طبعا، اهل ابويا من هناك، وهاي المدينة الجميلة المليانة طيبة ومحنه، واهلها من اروع الناس اللي ممكن يمرون عليكم، وعندهم هواية مواقف مشرفة وياي. كل الحب والاحترام لكم، لكل اهل الديوانيه، بس حصرا غماس. طيب، قضاء الشامية، ألف مبروك يا أم نرجس، تحياتي إلك يا حبيبة قلبي، شكرا على كل كلمة قلتيها. خلصوا الفائزات اليوم ويانا. ايش قد فوزتي؟ اي. شوف التحيز. اي، احنا كنا متفقين 20. ما لا، خل اقول لكم شغله، شوفوا. اولا احنا حنقعد 3 ايام. يعني هاي ال3 ايام الهدايا. اذا خلصنا حلقة الديوانيه، تحياتي لكل اهلنا بالديوانيه والكل بنات الديوانيه الحلوات الجميلات اللي اموت عليهم. ايش بيك؟ ايش قد فوزتي اليوم؟ هذا التحيز. بدا التحيز. والله مو تحيز، ايش بيكم؟ لا، احنا ايش قد اتفقنا؟ 20. 20. ايه. ايش قد صاروا؟ 29. لا. لا، اكثر. 32، حق الله غير. أي والله. 32. باع من مبدا شنو؟ احنا باكر قاعدين، عقب باكر قاعدين، والوراها قاعدين، يعني 3 ايام. تقبلين هل قد هدايا موجوده، انتظر وابقيها على قلبي وما اعطيها البنات أنت ما الديوانيه؟ طبعا ما تقدرين. ما ترهم يابا، زحمه. ادري بيك ما تقدرين. لقينا عذر، مو تستاهلون، هواية احبكم. ايضا اكو كلش هواية جوائز لبنات بغداد، ما ادري اذا خليها بعدين ورا ال3 ايام. وايضا اكو دراعات اربعة لبنات التيم فوق. اختي فوق. لا والله ما اتحيز، ايش بيكم؟ لا، خمسة خمسة، خمسة وأربعة. خمس دراعات. آه. والله يستاهلن 10. آه. مو هواي بيها أقضية ونواحي لو حافظتهن حمزة الشرجي وهاي. حلو. فعلا مزروعة من هاي البيئة. تستاهلون، ألف ألف مبروك. ويقولون الأقربون أولى بالمعروف، بس للأمانة يشهد الله، يشهد الله، وشهر رمضان ولا أحد فوزته من الديوانية قرايبي، ولا أحد من بنات خالتي أو من الديوانية. تدرون شنو؟ دقيت لهم الوالدة، قلت لهم تجيكم أحلى هدايا ورا رمضان غير عن اللي مسويته شهد المتابعاتها، لان انا من البداية قلت لكم لا انطي الجيران، لا انطي الصديق، لا، هذا كله حصرا اني هاديته لكم، عرفتوا؟ فما اقدر يعني اكسر بالشيء اللي ما اقدر يعني اكسر بالشيء اللي اتخذته ولا القرار اللي حلفت، فما فوزت اي احد من قرايبي بالديوانيه، يشهد الله. كل اللي فوزتهم هم ما اعرفهم وغربه، سواء اقضيه، نواحي، قرى، ارياف. تستاهلون وهذا قليل بحقكم. نلتقيكم بعد 3 ايام، وان شاء الله اكو فوائز حلو، اكو جوائز، مبين عليك التعب والله، الله يساعدك. تعبتي. والله تعبت، ما يخالف، يستاهلون. اكو جوائز لبنات بغداد بعد ال3 ايام راح اقول لكم عليها، وعندي مراكز تجميل، مستشفيات، كلش هواية عالم، فليش لا؟ ليش لا؟ هو هذا المعروف ما حد يقدر يرده. تستاهلون. لنا لقاء بعد 3 ايام واكمل باقي المحافظات، ولا محافظة راح انساها. ليلة سعيده، تصبحون على الف خير، bye bye.